السلام عليكم اعزائي التلاميذ. اذا هذه الحصه غادي نديرو لي لوا دو نيوتن اللي هما لي لوا اللي ضروري تعرفوهم باش تنجحوا في لابارتي ديال لا ميكانيك، حيت هما لا باز ديال لا ميكانيك ديال البكالوريا. مفهوم؟ تري بيان. اذا بور لا بروميير لوا دو نيوتن اش كتقول لينونسي ديالها؟ قلنا دون ان ريفرونسيال غاليليان tout corps isolé ou pseudo-isolé est soumis d'un mouvement rectiligne uniforme, c'est-à-dire V égale constante, où il est immobile, c'est-à-dire V égale 0. مفهوم؟ اش كيقول لنا هذا البرانسيب هذا؟ شكون هو بعدا ان ريفيرونسيال غاليليان؟ لو ريفيرونسيال غاليليان بكل بساطه هو واحد لو ريفيرونسيال اللي كيتابليكاو فيه هاد لي لوا دو نيوتن، كيكونوا محققين فيه. اذا جميع هاد لي ريفيرونسيال اللي غادي تقراو راه غادي يكونوا دي ريفيرونسيال اللي هما غاليليان. تري بيان. اذا اش كنعنيو بان كور ايزولي؟ ان كور ايزولي هو اللي ما خاضعش للتقوى. واش واضح؟ سي ان كور ايزولي ما خاضعش لحتى قوه، يعني بحال قلتو واحد الجسم تيمشي في الفضاء الخارجي ما خاضعش لحتى انتراكسيون ديال حتى شي كوكب ولا حتى شي حاجه اخرى. مفهوم؟ او لا ان كور بسودو ايزولي. شكون هو ان كور بسودو ايزولي؟ اللي هو لا سوم دي فورس اللي ابليكي سور لوي ايغال ا زيرو. ان كور ايدي pseudo-isolé, c'est-à-dire la somme des forces extérieures appliquées sur ce corps-là égale au vecteur nul. Bon. Donc, il a qu'à la somme des forces appliquées sur le corps égale à 0. La somme des forces extérieures appliquées à un corps égale au vecteur nul. On dit اش تيكون؟ يا اما هذا الجسم هذا تيكون في حركه مستقيميه منتظمه دون ان موفمون ريكتيلين يونيفورم، ولا تيكون ايموبيل تيكون واقف. واش واضح؟ يعني الفيكتور فيتاس ديالو تساوي صفر. هذا ايريسيبروكمون، يعني ممكن نمشيو من هذا الشيء لهذا الشيء وممكن نمشيو من هنا لهنا. اش ممكن نقولوا عاوتاني؟ ممكن نقولوا الا كان مجموع القوى الخارجيه المطبقه على واحد الجسم تساوي صفر، يعني هذا الجسم هذا يا اما هو في حركه مستقيميه منتظمه او لا هذا الجسم هذا راه ما تيتحركش او روبو. واضح؟ اذا هذا هو لو بروميير برينسيپ ou bien la première principe la première loi de Newton. واضح؟ très bien. دابا غادي نجيو la deuxième loi de Newton. pour la deuxième loi de Newton اش تتقول لنا؟ deuxième loi. هاد لا دوزيام لوا دو نيوتن اللي كتسمى كذلك لو برينسيپ فوندامونتال، برينسيپ فوندامونتال de la dynamique صافي. إذا كتسمى لا دوزيام لوا دو نيوتن او بيان كتسمى برينسيپ فوندامونتال دو لا ديناميك. هو واحد لو برينسيپ اللي هو فوندامونتال اساسي عندكم في الميكانيك، هذا هو لا باز ديال الميكانيك. هاد لا دوزيام لوا دو نيوتن كنخدموا بها بزاف. اش كتقول لنا هاد لا دوزيام لوا دو نيوتن؟ ماتيماتيكمون ممكن نكتبوا لا سوم دي فورس اكستيريور exercée sur un corps égale à sa masse fois son vecteur accélération. اذا هذا بكل بساطه هو لا دوزيام لوا دو نيوتن. تقول لك اش مجموع القوى المطبقه على واحد الجسم تساوي لا ماس ديال هذاك الجسم مضروب في لو فيكتور اكسيليراسيون ديالو. واش واضح؟ اش كتلاحظوا هنا؟ كتلاحظوا بان هاد لا دوزيام لوا دو نيوتن هي شامله فيها حتى لا بروميير لوا دو نيوتن. علاش؟ لنفترض ان هذا الجسم هذا الجسم ديالو لا فيتاس ديالو تساوي كونستونت. صافي؟ غادي بواحد لا فيتاس اللي هي كونستونت. شكون هي لاكسيليراسيون؟ لاكسيليراسيون ا تساوي اش؟ دي دو في على دي دو تي. ياك؟ اذا في هذه الحاله هذه غادي تساوي اش؟ غتساوي فيكتور نول. اذا في هذه الحاله هذه سي لا فيتاس الي كونستونت غتكون لا سوم دي فورس اكستيريور تساوي صفر، يعني هذاك الجسم غادي يكون في حركه مستقيميه منتظمه او لا غادي يكون اش؟ اوروبو الا كانت صفر متجهه منعدمه. واش فهمتوا؟ اذا هاد لا بروميير لوا دو نيوتن ce n'est qu'un cas particulier de la deuxième loi de Newton. واش واضح؟ في حاله مثلا كانت لا فيتاس سي اون كونستانت
راه كذلك تيبقى هاد لا دوزيام لوا محققه، هي تعطينا ام فوا صفر. واضح؟ اذا هادشي اللي كاين، هذا هو لا دوزيام لوا دو نيوتن، ضروري خاصكم تعرفوه وغادي نابليكيوه بزاف، غادي نديرو تمارين بزاف باش تفهموا شكون هو لا دوزيام لوا دو نيوتن. تري بيان، نديرو دابا لا تخوازيام لوا دو نيوتن. اذا لا تخوازيام لوا دو نيوتن اش كتقول لنا؟ تتقول لنا سي دو كور اون انتراكسيون، ياك؟ الا كان واحد جوج لي كور اون انتراكسيون، راه لو كور الاول كيطبق واحد لا فورس على الكور الثاني مساويه لا فورس اللي كيطبقها الكور الثاني على الكور الاول. هادشي غادي تفهموه بشويه بشويه. مثلا انا عندي هذا الماركور، هذا الماركور حطيته فوق يديا، اذا يديا كتطبق واحد القوه على هذا الماركور هذا، تتخليه اوغوبو، تتخليه ثابت. الا حيدتي يديا غادي يطيح، مفهوم؟ وكذلك هذا الماركور هذا تيطبق واحد القوه مساويه للقوه ديال اليد ديالي، اللي هي القوه ديال الوزن ديالو اللي كتنزلو لتحت، مفهوم؟ اذا اش القوه ديال الوزن ديال هذا الماركور مساويه للقوه ديال اليد ديالي اللي تكون طالعه للفوق، مفهوم؟ الا درت شي حاجه اللي هي ثقيله على اليد ديالي، الا درت شي حاجه اللي هي ثقيله بزاف، خاصني ندير واحد القوه اكبر من طرف اليد ديالي باش يكونوا متساويين. واش واضح؟ هاد لا تخوازيام لوا دو نيوتن كتطبق بزاف في لي ساتيليت وفي لي زانتيراكسيون اونتر لي ساتيليت، اونتر مثلا الارض مثلا مع القمر، ولا الارض مع واحد القمر الصناعي. اذا تيكونوا دي زانتيراكسيون غرافيتاسيونيل. واضح؟ مثلا غادي نشدو لا تير، هادي لا تير، ياك؟ وعندنا واحد لو ساتيليت تيدور حدا في المدار ديال الارض، مفهوم؟ اذا هنا اش تنقولوا؟ هاد لو ساتيليت كيدور في واحد المدار اللي هو ثابت حول الارض، ياك؟ اذا الارض تطبق واحد القوه كتجبد، دابا الارض تتجبد هاد لو ساتيليت عندها، وهاد لو ساتيليت كيجبد الارض عنده. اذا لو ساتيليت مثلا نسميه هو بي والارض هو ا. اذا هاد القوه هذه هي القوه ديال لو ساتيليت اللي كيجبد، بحال قلت لو ساتيليت كيجبد الارض. اذا هاد القوه هي القوه اللي كتبقى بي على ا، بي على ا. وهاد القوه هذه اللي كاينه هنا هي اللي تطبقها الارض على لو ساتيليت. اذا الارض كتحاول تجبد هذاك لو ساتيليت اللي عندها، ولو ساتيليت كيحاول يجبد الارض عنده. علاش؟ حيت كاينه هنا قوه ديال الجاذبيه بيناتهم، مفهوم؟ بما ان القوه ديال الساتيليت على الارض مساويه للقوه ديال الارض على الساتيليت، تيبقى في واحد المدار اللي هو ثابت لا يتغير. واضح؟ هنا اش تنقولوا بانه لا فورس ابليكي ا سور بي تساوي اش ناقص لا فورس ابليكي بار بي سور ا. اذا كتلاحظوا بانهم اش عندهم دي سونس اللي هما اوبوزي. واضح؟ ولكن بالنسبه لا نورم وبيان القيمه ديال الشده ديال القوه راه بحال مفهوم؟ ولكن بالنسبه لا نورم ديال لا فورس راه بحال اف بي ا تساوي اف ا على بي. هادو بجوج هما اش كيساويو جي، واحد لا كونستانت غرافيتاسيونيل يونيفرسيل، فوا اش نضربها في ام ا في ام بي على المسافه بيناتهم وكاري. اذا هذه هي المسافه وكاري. هذه هي دي المسافه بين لاطير وبين القمر الاصطناعي مثلا في هذه الحاله. ام ا هي اش؟ لا ماس ديال لو كور ا، ام بي لا ماس ديال لو كور بي، جي لا كونستانت غرافيتاسيونيل. اذا جي شحال كتساوي؟ جي تساوي 6.67 10 أس ناقص 11. اش غادي تكون اش عندك؟ الا بغيت انا جي غادي ندي اف بالنيوتن، هادي بالنيوتن ياك؟ هادي باش بالمتر وكاري، هادي باش بالكيلوغرام، في الكيلوغرام هي الكيلوغرام وكاري ياك؟ اذا الجي اش غتكون؟ هي النيوتن في المتر كاري مقسومه على الكيلوغرام وكاري. اذا هي اش؟ لونيتي ديال الجي لا كونستانت غرافيتاسيون هي اش؟ هي نيوتن فوا متر كاري
فوا الكيلوغرام موان دو، يعني كنقسمو على الكيلوغرام أس جوج. إذا هذا هو لا تخوازيام لوا دو نيوتن. إذا تتسمى كذلك لا لوا دو لاكسيون اي دو لا رياكسيون. واش واضح؟ انت ملي كتدفع واحد الحيط، ملي مثلا كتبغي تدفع واحد الحيط، راه داك الحيط حتى هو تيمارس عليك واحد نفس القوه، كيدفعك حتى هو بنفس القوه باش دفعتي. واش واضح؟ اذا هذه هي لا تخوازيام لوا دو نيوتن. اذا نتمنى انكم تكونوا استفدتوا مزيان من هذا الدرس. هذا الدرس راه ما فيه والو، فيه 3 ديال لي لوا دو نيوتن، خاصكم تعرفوهم وصافي. هادشي اللي تعرفوا لا بروميير لوا دو نيوتن اللي كتسمى كذلك لو برينسيپ دينيرسي. Le principe d'inertie. La deuxième loi de Newton est le principe fondamental de la dynamique. Ou la troisième loi de Newton est de l'action, et la loi de l'action et de la réaction. Bon, نتمنى تكونوا استفدتوا مزيان من هذا الدرس، ونتلاقاو في الحصه المقبله باش نديرو لي زيكزيرسيس، نابليكيو هاد لي لوا مزيان، هذاك الشيء اللي كيتحط في البكالوريا نشوفوه. شكرا على حسن انتباهكم.